السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نكمل على الشابيتر 2 لا سيلول شيمي في البارتي ديال لا كونفيغوراسيون. نديرو واحد لا غومارك. Si le substituant se trouve en arrière des plans, on lit directement la configuration. يعني إلا كان السبستيتيون أي لو كاتريام سبستيتيون مينوريتير إلا كاين en arrière كنحطو la configuration directement. Par exemple, عندنا هذا ميثيل بروم، عندنا الهيدروجين، هذا هو الكربون السيمتري. عندنا ان كربون سيمتري. الا بغينا نحددو لا كونفيغوراسيون ديال هادي، قال لك هنايا الا كان سبستيتيون يعني لو كاتريام اللي صغير فيهم، هذا هو الكبير البروم نسميوه 1، هاد الايثيل 2، هاد الميثيل 3 التروازيام، هذا هو لو كاتريام الهيدروجين هو الصغير فيهم، يعني لو سبستيتيون لو كاتريام. الا كاين في اون اغيير، هذه قلنا شرحنا في الفيديو السابق، قلنا هذه اللي فيها الشرطات المتقطعه هي اون اغيير. الا كاين في اون اغيير اون لي ديريكتومون لا كونفيغوراسيون، كنقراو ديريكتومون لا كونفيغوراسيون، يعني كنمشيو من 1 ل 2 ل 3. مشينا في هاد لو سونس كتسمى كونفيغوراسيون ايرور. كاين في اون اغيير كنقراو لا كونفيغوراسيون ديريكتومون. قالك هنايا سي لو سبستيتيون مينوريتير، يعني ديما جينيرالمون لو كاتريام سبستيتيون اللي هضرنا عليه هو الهيدروجين، يعني لو كاتريام سو تروف اون افون. فهاد لوكا هادي كاين الا كان في اون افون دي بلان، il suffit de lire la configuration I de l'inverse. يعني فهاد لوكا هادي الا كاين لو كاتريام سبستيتيون اون افون، اش كنديرو؟ كنقراو لا كونفيغوراسيون. الرقم هو الاول، البروم هو عنده 1، الايثيل عنده 2، الميثيل عنده التروازيام، الهيدروجين عنده لو كاتريام. الوغ كنمشيو من 1 ل 2 ل 3. مشينا في هاد لو سونس هذا. دونك قلنا الا كاين لو كاتريام اون افون كنقراو لا كونفيغوراسيون، اون لير لا كونفيغوراسيون، يعني هذا هو ار، اون لي ار دونك اس، يعني اي دو لانفيرس. كنقراو لا كونفيغوراسيون ولكن كنحطوا ليه لانفيرس، يعني هذا ار كنحطوا ليه لانفيرس ديالو اللي هو اس. دونك هذه عندها كونفيغوراسيون اس. هذه في حاله الا كاين لو كاتريام اون افون كنقراو لا كونفيغوراسيون كنحطوا ليه العكس ديالو. اما الا كاين اون اغيير قلنا كنقراو لا كونفيغوراسيون ديريكتومون. في لو troisième cas, c'est le substituant minoritaire. Le quatrième, toujours le quatrième, se trouve dans le plan. Il suffit de faire, يعني là quand le quatrième sur le plan, يعني sur هذا هو البلان، هذا كيتسمى البلان، هذا en avant هذا en arrière. في هاد اللوكا هادي يعني عندنا نفس ليكزومبل، ايثيل، الميثيل، بروم، ولكن لو كاتريام كاين في البلان. هذا هو البروميير، دوزيام، لو تروازيام، لو كاتريام. لو كاتريام كاين في البلان. الا كاين في البلان كنديرو عندنا دو كا، يا كنديرو ان بيرميتاسيون، يعني بيرميتاسيون يعني كنقلبو هاد البروم هذا كنجيبوه البلاصه اللي فين كاين الهيدروجين كنجيبوه في اون اغيير، هذا كنحطوه في البلان وهذا كنحطوه في اون اغيير. هو هنايا البروم جبناه لهنايا ها هو، والهيدروجين جبناه لهنايا ها هو. في هاد الحاله هادي كنقراو لا كونفيغوراسيون، نرقموهم 1 2 3 وهذا لو كاتريام. الا درنا ان بيرميتاسيون كنقراو لا كونفيغوراسيون 1
1 vers 2 vers 3 دونك سي اس ولكن كنحطو لانفيرس. قلنا كنقراو لا كونفيغوراسيون ولكن كنحطو ليه لانفيرس. دونك هادي عندها لا كونفيغوراسيون ار. الا درنا امبيرميتاسيون يعني قلبنا غير هادو كنقراو لا كونفيغوراسيون كنحطو لانفيرس. فهاد الا درنا دو بيرميتاسيون يعني هذا كنجيبو لهنا وهذا كنجيبو لهنا وكنقلبو حتى هادو بينات كنجيبو هذا لهنا وكنجيبو هذا لهنا. فهو البروم جبناه لهنايا في الحاله والهيدروجين جبناه لهنا والايثيل اللي كان في الفوق في البلان سور البلان جبناه اون افون والميثيل اللي كان اون افون جبناه للبلان. يعني هادو دو بيرميتاسيون. فهاد لوكا هادي كنقراو لا كونفيغوراسيون ديريكتومون كنرقمو 1 2 3 4 1 vers 2 vers 3. Alors c'est dans le sens configuration R. لو بغيتي تعقل على هاد لوسونس هذا يعني ار كيفاش كيتكتب هكا يعني في هاد لوسونس ار اس لا اس كتمشي هكا في هاد لوسونس هذا. كيفاش كتعقل على اس كيمشي لهاد لوسونس. الا مشى السهم لهكا راه اس الا مشى السهم لهكا راه ار. دونك هادي كنقراو الكونفيغوراسيون ديريكتومون. الا درنا دو بيرميتاسيون الا درنا غير امبيرميتاسيون راه كنديرو الكونفيغوراسيون كنحطو ليه لانفيرس. دونك هادي عندها الكونفيغوراسيون ار. ودي الطريقه باش كنحددو لا كونفيغوراسيون ديال هادي. وبالنسبه للترقيم كيفاش رقمنا هادو كتشوف في الطابلو بيريوديك. كتشوف الطابلو بيريوديك عندنا راه البروم. هنا عندنا البروم عندنا الميثيل CH3 وعندنا الهيدروجين وعندنا الايثيل. الايثيل هو CH2 CH3. دونك هذا الا مشينا للطابلو بيريوديك راه كنلقاو بلي هذا راه كبير. نديرو هكا هاد الطريقه هادي البروم هذا نديرو في CH CH3 وهذا راه اش هكا وهذا بالنسبه لهذا CH ولاصق فيه دو هيدروجين ولاصق فيه هاد CH3 CH3. دونك الا بينا نرقموهم هنا نعرفو شكون اللي كبير فيهم. البروم هو اللي كبير في الطابلو بيريوديك. الا قارنتي بين البروم والكربون والهيدروجين وهاد الكربون راه تلقى هذا هو اللي عنده النيميرو 1. هذا هو الكبير فيهم اللي عنده النيميرو اتوميك زد كبير. داكشي علاش حطينا ليه واحد. بالنسبه للايثيل علاش حطينا ليه جوج. شكون اللي كبير واش هذا ولا هذا ولا هذا؟ بيان سور هذا الكربون راه كبير على الهيدروجين. كيبقى لينا نقارنو هادو الكربون كنمشيو للمرحله الاولى كربون عندهم نفس. كنمشيو للمرحله الثانيه اللي هي هادي كنقارنو هادو مع هادو. الهيدروجين عندنا 3 د الهيدروجين. هنا كاين 2 هيدروجين وعندنا 1 الكربون. دونك هادي راه كبيره على هادي. دونك هادي حطينا ليها في الاول واحد والايثيل نحطو ليه جوج. شحال حطينا الايثيل جوج عاد كنمشيو للميثيل حطينا ليه 3 الميثيل حيت الا قارنتي الميثيل مع الهيدروجين راه هو اللي كبير. كيبقى الهيدروجين هو لو كاتريام مينوريتير. الو دابا نمشيو قالك pour faciliter la détermination des configurations R et S il faut toujours mettre le quatrième substitution en arrière du plan. قالك الا بغيتي تسهل تحدد لا كونفيغوراسيون R ولا S كتحط لو كاتريام سبستيتيون توجور في اون arrière. حيت الا حطيتيه اون arrière راه كتقرا لا كونفيغوراسيون ديريكتومون كما قلنا هنا. قالك سي لو سبستيتيون اي لو كاتريام اللي قالك هنايا en arrière du plan ondulé directement la configuration. كتقرا la configuration directement يعني توجور هاد الهيدروجين هذا اللي هو لو كاتريام توجور حطو في en arrière باش تحدد la configuration directement. بالنسبه لهاد لوكا هادي لوكا دو كربون اسيمتري. عندنا دو كربون اسيمتري 1 2.
دو كربون اسيمتري. هنا في الاول درنا الكونفيغوراسيون غير بالنسبه لعندنا غير كربون واحد اسيمتري، وقلنا بلي كربون اسيمتري يعني لاصق فيه 4 سبستيسيون ديفيرون. هذا هو الكربون اسيمتري. هنايا عندنا دو كربون اسيمتري. كيفاش كنحددو لا كونفيغوراسيون ديال هادي؟ كنرقمو عاوتاني نفس كنشوفو هنايا عندنا كلور، عندنا الهيدروجين، عندنا الميثيل اللي هو CH3، وعندنا هادي كربون لاصق فيه ميثيل، لاصق فيه البروم، لاصق فيه اش. غادي نرقمو غير هادي في الاول. دابا شكون فيهم اللي كبير؟ واش كلور اللي كبير ولا الهيدروجين ولا الكربون هذا ولا هذا الكربون هذا؟ بيان سور الكلور هو اللي كبير، هو اللي غنحطو ليه واحد، عنده الزيت اتوميك كبير على الهيدروجين وعلى الكربون، دونك هو اللي غنحطو ليه في الاول دابا هذا صافي حددناه. دابا نقارنو هاد الثلاثه، شكون فيهم اللي كبير؟ واش هذا ولا هذا ولا هذا؟ عندنا الكربون نفس، دونك كننتقلو للمرحله الثانيه اللي هي هادي. هذا فيه 3 الهيدروجين، وهنا فيه الهيدروجين، البروم، الميثيل، دونك هذا اللي كبير، حيت فيه البروم فيه الميثيل، دونك هذا غادي نحطو ليه لا دوزيام. هنا هذا هو الكربون اللي خصنا فيه 3 هو هذا، دونك هنا غادي نحطو فيه 2. الكربون عنده 2. ابخي كيبقاو لينا جوج. ميثيل راه كبير على الهيدروجين، هذا كنحطو ليه 3 حيت الكربون عنده زد اتوميك 6 وهذا عنده 1، هذا كنحطو ليه 3 وهذا كنحطو ليه 4. لو كاتريام كاين في او ناريير. الا كان في او ناريير اش كنقولوا؟ كنقراو لا كونفيغوراسيون ديريكتومون، نولي لا كونفيغوراسيون ديريكتومون. صافي كتمشي ل 1 vers 2، تمشي ل 2 لو تروازيام. الا كنمشيو في هاد لو سونس راه كونفيغوراسيون ار، كتحط الكونفيغوراسيون ار ديريكتومون. كتمشي الا بغينا نحددو الكونفيغوراسيون ديال هادي نفس الطريقه. عندنا الهيدروجين، عندنا البروم، عندنا الميثيل CH3، عندنا هاد الكربون هذا وهذا الكربون لاصق فيه الكلور، H لاصق فيه الميثيل. الوغ شكون فيهم اللي كبير؟ واش هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا؟ هذا هو اللي كبير. الا مشيتي للطابلو بيريوديك هذا هو الكبير فيهم، دونك هذا غنحطو ليه نيميرو 1. ها هو نحطو ليه نيميرو 1. هنا نيميرو 1. دابا غنقارنو هذا مع هذا كربون عندهم نفس، دونك كنمشيو للمرحله الثانيه هي هادي. هيدروجين، 3 الهيدروجين، هنا فيه الهيدروجين والكلور والميثيل، دونك هذا غنحطو ليه لا دوزيام هو هذا نيميرو 2 ديال هذا الكربون. ابخي كنقارنو هذا مع هذا، الميثيل مع الهيدروجين هذا هو لو تروازيام كبير على الهيدروجين، هذا لو كاتريام. الكاتريام ديما كيحطوه في اوناريير، شتي كيحطوه في اوناريير اللي قلنا في الباروماخ. قلنا باش تحدد لا كونفيغوراسيون facile pour faciliter la détermination des configurations RS, il faut toujours mettre le quatrième substitut en arrière du plomb. نحطوه في اوناريير باش نحددو فاسيلمون لا كونفيغوراسيون. فاش رقمنا هادو ابخي كنديرو الكونفيغوراسيون ديالنا 1، كنمشيو ل 2 وهذا، كنمشيو ل 3. الو مشينا في هاد لو سونس هذا، دونك عندو كونفيغوراسيون اس. هادي عندنا لا كونفيغوراسيون ار اس، عندنا ميغوار كيعطينا لافيرس. باش تحدد لا كونفيغوراسيون نفس الطريقه 1 2 3 4 عندنا في لو سونس هذا، دونك ار عندنا الكلور 1 2 3 4. الوغ اس
ونفس هادي حتى هي. عندنا نيميرو 1 هذا نيميرو 2 نيميرو 3 نيميرو 4 1 2 3. alors مشينا في هذا السونس دونك عنده configuration S. البروم 1 هذا le deuxième le troisième le quatrième 1 vers 2 vers 3. donc مشينا في هذا السونس دونك S configuration S. نفس الطريقة هنا 1 2 3 et 4. كنمشيوش هنا 1 2 كنمشيو من هنا 1 vers 2 vers 3 1 vers 2 vers 3. donc configuration R 1 2 3 4 1 vers 2 vers 3. donc configuration تاعو R. مشينا في هاد لو سونس R مشينا في هاد لو سونس S. دابا من بعد ما شفنا الكونفيغوراسيون في ان كربون اسيمتري شفنا الكونفيغوراسيون في دو كربون اسيمتري كونفيغوراسيون ار اس. دابا غادي نمشيو للكونفيغوراسيون اريترو تريو. on utilise comme référence les deux sucres érythrose et triose. يعني ناخدو هاد les deux sucres comme référence. امتى كيكون عندنا اريترو؟ الا عندنا نفس لا ميم اوردر، الا عندنا في لا ميم اوردر، يعني عندنا هذا عنده نيميرو 1 هذا عنده نيميرو 2 هذا عنده نيميرو 1 هذا عنده نيميرو 2. دونك عندهم لا ميم في لا ميم كوتي عندهم لا ميم اوردر لا ميم اوردر دو غروندور تسمى لا ميم في لا ميم كوتي دونك كيتسمى اريتريو. هنايا الا مشينا لهنايا كاين لانفيرس هذا عنده نيميرو 1 نيميرو 2 يطلع الكول او اش كبير على الهيدروجين دونك هذا هو كبير على 1 2 وهنا كاين 1 2 1 2 يعني لانفيرس دونك كيتسمى اريترو. هذه هي الطريقه باش كتحدد لا كونفيغوراسيون بسهوله في لا بريزونطاسيون فيشر. هنا ميم كوتي 1 1 2 2 اريترو. اش جا هنا من هنا جا داك السكر اريتروز كيتسمى اريتروز تريوز. لي دو خداو هاد لي دو سكر كوم ريفيرونس. دابا غنديرو لوكا ديال لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف. هذا كيتسمى ريبريزونطاسيون بروجيكتيف. هذا ريبريزونطاسيون فيشر هذا نيومان هذا بروجيكتيف. عندنا هاد لوكا هادي هاد ليكزومبل هذا عندنا هاد ليكزومبل هذا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف. غنديرو لا ريبريزونطاسيون ديال نيومان قلنا كنحطو الطورة هادي كنديرو هذا اللي كاين الفوق وهذا والميثيل بخي كنديرو هذا البروم كنديرو هذا اش ابخي كنديرو هذا كنشوفو من هنا في هاد لاكس كربون كربون كيبان لينا هذا اللي هو هذا اللي درناه هنايا. ابخي كنديرو هذا بان لينا في التحت هنايا هذا كاين في هاد الجهه هادي كلور والميثيل هو هذا. ابخي كنديرو الروتاسيون ديال 60 دوغري كنديرو لا روتاسيون ديال 60 دوغري 60 دوغري باش نديرو في الاخر لا ريبريزونطاسيون ديال الفيشر. كيدور هذا كيمشي لهنا عندنا توجور هذا عندنا الميثيل البروم الهيدروجين هذا كيدور ب 60 دوغري كيجي لهنا وهذا غيجي لهنا كلور وهذا راه غيجي لهنا
هيدروجين. يعني هاد الطريقة باش تحدد لا كونفيغوراسيون. الا كتلاحظ هنايا عندنا لا ميم، عندهم لا ميم اوردر كما درنا هنا في الاول. هنا كيكون عندهم نفس الاوردر، ميم اوردر دو غروندور. يعني الا عندهم لا ميم اوردر يعني باين غادي يكونوا ايريترو. ابري كنديرو لا ريبريزونطاسيون ديال الفيشير. الميثيل كنحطنا الميثيل هو هذا وهذا، البروم، هيدروجين، وهاد الميثيل هذا كلور، هيدروجين. هذا ديال هذا. ابري كنشوفو لوردر. هذا عنده نيميرو 1 نيميرو 2. نيميرو 1 كلور كبير على الهيدروجين، نيميرو 2 دونك عندهم نفس لا ميم اوردر كما قلنا هنا، عندهم لا ميم اوردر. دونك هذا غادي يكون ايغي ترو كما قلنا هنا، عندهم لا ميم اوردر 1 1 1 2 2 في لا ميم كوتي بحال هنايا. انا الطريقه باش كتحدد لا كونفيغوراسيون اللي كاينه عند هادي. اعطيك مثلا هاد اكزومبل اون بروجيكتيف يعني كتحولوا بهاد الطريقه هادي. اولا كديروا في اون بريزونطاسيون ديال نيومان كديروا بريزونطاسيون نيومان، ابري كدير ليه لا روتاسيون ديال 60 دوغري كيعطيك هادي. ابري كتشوف هادو واش عندهم لا ميم اوردر، يعني راه كيكون ديريكتومون ايريتريو. ولا كديروا في ابري كدير ليه لا ريبريزونطاسيون ديال الفيشير، كتحط هذا في الاول من الفوق ميثيل بروم هيدروجين هما هادو، وبري كتحط هذا ميثيل هنايا، كتحط لي كاين في هاد الجهه هادي الكلور الهيدروجين. لقيتي لا ميم اوردر دونك ايريتريو. لقيتي لانفيرس مثلا كاين هنا 1 وهنا 2 راه غيكونوا تريو. اما الا كان لا ميم اوردر راه غيكونوا ايريتريو. هو هذا هو بريزونطاسيون بروجيكتيف. ابري درنا ليه بريزونطاسيون ديال نيومان، درنا روتاسيون ديال 60 دوغري، عطانا هادي ميم اوردر دو غروندور مي ايدونتيك، وعطانا في الاخر بريزونطاسيون كونفيغوراسيون الكترو. في هاد لوكا هادي ديال تريو عندنا لا بريزونطاسيون بروجيكتيف غنديرو ليه نيومان، يعني كنديرو هادي ميثيل بروم، هادي بروم هيدروجين، بقي كنحطو هادي هي هادي يعني هادي راه هي هادي بروم هيدروجين ميثيل عفوا درت هنا واحد الغلط ميثيل. ابري كنديرو ليه لا روتاسيون ديال 60 دوغري، ميم شوز كنديرو 60 دوغري. هذا كيمشي لهنا وهذا كيمشي لهنا وهذا كيمشي لهنا، كيدور هذا كيعطينا هذا لا ميم ايدونتيك حتى هو، مي هذا ديفيرون ماشي بحال هذا لا ميم اوردر ديفيرون. غيبان ليك هنا هذا عنده نيميرو 1 نيميرو 2، هذا الكلور كبير على الهيدروجين دونك هذا هو النيميرو 1 وهذا النيميرو 2 دونك هادو ديفيرون ماشي بحال هنا 1 2 1 2 نفس لوغد. نو ولا كانوا ديفيرون دونك كونفيغوراسيون تريو. يعني هاد الطريقه باش كتحدد، يعني نعطيك البروجيكتيف كتحولو نيومان كتحدد لا كونفيغوراسيون فيشير. الطريقه باش كتحول من بروجيكتيف حتى للفيشير. مثلا بغيتي تحدد لا كونفيغوراسيون في هاد النيومان هادي، كدير مثلا عطاك
نعطيك هاد ليكزومبل نفس CO2H فينيل هيدروجين كربون CH2OH CH3. عطاك مثلا هادي قال لك حدد لي لا كونفيغوراسيون واش تريو ولا ريترو في لا ريبريزونطاسيون ديال نيومان. اش كدير؟ اولا كنشوفو في هاد لاكس هذا لاكس كربون كربون كنديرو لا ريبريزونطاسيون ديال نيومان. هذا هو هذا CO2H فينيل الهيدروجين هو هذا. بخي كنحطو هذا كنحطو في التحت CH2 C2OH ميثيل في هاد الجهة CH3. قالك حدد ليا كونفيغوراسيون واش تريو ولا غير تريو في هادي بلا ما نديرو ليه ديك الغوطاسيون نحصلو على هادي ابخي نديرو ريبريزونطاسيون فيشر ونديرو لا كونفيغوراسيون. قالك حدد ليا كونفيغوراسيون في هادي. اش كنديرو كنرقمو هو النيميرو 1 يعني كنرقمو هادي كنرقمو اولا هذا عنده النيميرو 1 عندنا CO غيكون كبير على الفينيل وغيكون كبير على الهيدروجين. هذا غيكون نيميرو 2 الهيدروجين نيميرو 3. الو لو سونس غيكون هكا. كنمشيو من الان ل 2 ل 3. ابخي كنرقمو هادي اللي بقات هادي ديال هادي رقمنا هادي دابا بقات لينا هادي نيميرو 1 الميثيل نيميرو 2 الهيدروجين نيميرو. بقي كنديرو داك السهم ديال هادي. درنا السهم ديال هادي في الاول هو هذا. دابا غنديرو السهم ديال هذا 1 vers 2 vers 3. دونك لو سونس اي اوبوزي. هاد لو سونس ديال هذا كيمشي لهاد الجي وهاد لو سونس ديال هذا كيمشيو لهاد الجي. دونك هادي كتسمى تريو الا كان او سونس اوبوزي. ها هي هادي عندنا هادي درنا لا ريبريزونطاسيون دو نيومان. ابخي كنشوفو السهم لو سونس كيمشي لهنا وهذا كيمشي في العكس. دونك الا كان لو سونس اوبوزي كيتسمى تريو car rotation de sens opposé comme sens opposé. يعني بهاد الطريقه هادي كتحدد الكونفيغوراسيون. يعني يمكن تحددها من هنايا بلا ما تحتاج دير ديك روتاسيون ديال 60 دوغري ودير لا ريبريزونطاسيون ديال فيشر. يعني كتحدد لا كونفيغوراسيون انطلاقا من هنا كدير السهم كتشوف واش اوبوزي. الا كان اوبوزي راه غيكون تريو الا كان سونس ميم سونس راه غنديرو غير تريو. دابا غادي نمشيو لي زومير جيومتريك زد اي او. هادو ساهلين هادو. مثلا عندنا بالنسبه لهاد لي زومير زد بالنسبه لهاد الكونفيغوراسيون زد اي او توجور كيكون فيه دوبل لي زوم. ضروري يكون فيه دوبل لي زوم. يعني هنا فين كنحددو الكونفيغوراسيون واش زيد ولا كنرقمو هادو بين هذا وهذا. الميثيل والهيدروجين. الميثيل هو اللي عنده نيميرو 1 هو اللي كبير. الهيدروجين عنده نيميرو 2. نمشيو لهادي. هادي غيكون فيها البروم كبير على الميثيل. دونك نحطو ليه نيميرو 1 والميثيل نحطو ليه نيميرو 2. الا كانوا هادو نفس ميم كوطي عندهم نفس لوغدر هادو نفس وحتى هادو 2 1 راه كنقولوا عنده كونفيغوراسيون زد. الا كان السونس اوبوز الا كانوا مختلفين بحال هذا مثلا هذا عنده النيميرو 1 وهذا عنده النيميرو 2 مختلفين كنقولوا عنده كونفيغوراسيون او. الميثيل مع الهيدروجين هذا غيكون عنده النيميرو 1 والهيدروجين غيكون عنده النيميرو 2. الميثيل هنا غيكون عنده النيميرو 2. البروم كبير على الميثيل غيكون عنده النيميرو 1. ابري كتشوف في هذا الكوتي هذا واش عندهم ميم كوتي عنده نفس لوغد.
من 1 2 يعني مختلفين، دونك غادي تسمى كونفيغوراسيون او. هنايا عندهم نفس الغرض 2 2، دونك كونفيغوراسيون زد. إلا عندنا هاد لوكا هادي، الإيثيل عندو النيميرو 1 والهيدروجين عندو النيميرو 2، ولكن هنا في هاد الاتجاه هذا عندنا السبستيتيون متساويين، ميثيل ميثيل، دونك با ديزومير جيومتري، هنا مكاين لا زد لا او، با ديزومير جيومتري. الوغ في الشابيتر 3 غنديرو لي زيفي إلكتروك ان شاء الله.